السلام عليكم. تحية طيبة لكل متتبعي قناة مصدق آرت أكاديمي. رسم المناظر الطبيعية الواقعية خطوة بخطوة بألوان الأكريليك. في هذا الفيديو كيفية رسم أمواج المحيط وغروب الشمس بواقعية. أول شيء درته هو بللت المساحة الفوق ديال الكنفاس بالماء باش تكون الصباغة لينة كيف ما كتشوف. درت درجة ديال الأزرق مع الأخضر والأبيض الفوق، ودرت الاصفر لتحت، وبيناتهم درت اللون البرتقالي وردي، برتقالي وردي، يعني دمجت فيه الاحمر والابيض والاصفر ودمجت بيناتهم. ولاحظوا هاد العمليه ديال توزيع اللون دازت بسلاسه. علاش؟ لان الكنفاس مبلل بالماء، لذلك هاد العمليه ديال ادماج الالوان نبغيكم تقلدوني فيها بكل خطوه، لان عمليه تبليل الكنفاس بالماء ولكن بكميه قليله كتساعد بشكل كبير في ادماج الوان الاكريليك، وكتساعد في سلاسه وليونه الفرشاه. على الجهه اليسرى غادي نقوي من اللون الازرق. شوفوا درجه الازرق هنا مختلفه على درجه الازرق الاول، ونحاول ندخل السحب الصفراء ما بين اللون الازرق. وهذا اللون الازرق غنديرو غير فراش فقط، لان غتجي فوقه وغتكون فوقه سحب اخرى. نحاول ندعم اللون الاصفر باضافه الاحمر كانه برتقالي على الجوانب، لان هذه السحابه خاصها تعطي تضليل للسحابه الاخرى على المساحه اللي فيها اللون الاصفر والبرتقالي. ولاحظوا دائما الالوان ودرجتها باش تعرفوا توظفوا الالوان في السماء. حاولت ندمج بطريقه سلسه وسهله ونوصل لكم المعلومه سهله كذلك. فوق هذا اللون غندير اللون بنفسجي وازرق وابيض. شوفوا اللون ودرجه اللون. بفرشاه الانجولو غنوزع هذا اللون وندير سحابه او سحب على الجهه اليسرى. غادي نحاول نرسم فوق اللون الازرق، نخلي واحد المساحه ديالو لتحت وفي الجوانب، لان اللون الازرق هنا كانه الظل ديال اللون ديال السحب. غادي نلون المساحه لتحت كلها، والفوق غادي نخلي هاد المساحه من الفوق فقط، اما المساحه اللي تحت السماء غادي نحاول نلونها كذلك بلون السحب. لاحظوا دائما غنمشي مع اللون الازرق حتى الحدود ديال فوارق اللوحه او حدود اللوحه. اللون بنفسجي الان حاولت نزيدو على هاد التركيبه اللونيه، لان اللون تركيبه من الازرق والبنفسجي والابيض، واحيانا كنضيف الابيض باش نخفف من اللون، واحيانا كنضيف البنفسجي. شوفوا درجه اللون الان كيفاش تغيرت شيئا فشيئا. وخليت المساحه ديال اللون الازرق الفوق ما مسيتهاش، لم اقترب اليها باللون الخليط ديال السحب. وسط هاد السماء غندير نفس التركيبه، غنرسم سحابه، نغير اللون دائما من التحت للفوق. شوفوا ضربات فرشاة الانجولو كيف تعمل بكل سلاسه وبكل ليونه. السحب غنديرها افقيه، والوسط غندير سحابه مموجه شيئا ما، ونحاول نشتت بعض السحب على الجوانب. ندخل اللون البنفسجي لتحت بضربات خفيفه، نضيف بعض السحب الصغيره، ونكون نهيت المرحله ديال توزيع السحب في السماء. بطبيعه الحال غادي نضيف التضليلات ديال السحب باللون البرتقالي اللي درت فيه الاحمر القرمزي مع الاصفر. ولاحظوا السحابه هنا طويله اللي غتكون بين السحب وسط اللون الاصفر واللون الوردي. نحاول ندمجها باضافه بعض توزيعات على الجوانب باش تبان السحابه مدموجه مع اللون الاصفر، طويله عندها امتداد وبينه واضحه في السماء. نزيد ندعم من اللون الوردي اللي هو وردي برتقالي، ندخلو في اللون الاصفر في المساحات اللي داخله في السحب باش تبان دائما التاثيرات ديال اللون. ثم
ندخل اللون الابيض على جوانب السحب، وندير الشمس وسط السماء. وهذا العنصر اللي هو الشمس غيكون له التأثير في الانعكاس الضوئي على امواج البحر. شوفوا المساحه ديال اللون الابيض واللون الاصفر هنا اللي غنوزعو مدموج مع اللون الابيض. درت الاصفر مع الابيض فوق الاصفر، وضفت عليه كذلك اللون الوردي برتقالي باش ندير تركيبه ديال الالوان. وفي الاخير غادي نعطي واحد التوزيعه ديال اللون اصفر وابيض باش يعطي الاشعه ديال الشمس. لاحظوا هنا حدود السماء، المساحه اللي بقات كلها يعني فارغه غادي ندير فيها كلها لون البحر ونرسم فيها تفاصيل البحر. غنضيف لون مضلل شيئا ما في اللون البنفسجي والازرق والاسود، يعني غنكثر فيه اللون الاسود باش يبان ظل ويظلل لي السحب اللي على الجهه اليسرى، وتزاد في العمق وفي القوه ديال اللون. شوفوا الان مني درت هاد الدرجه ديال اللون كيفاش بانت السحب فيها تضليلات وفيها بعض الالوان فاتحه وتركيبه ممزوجه ما بين الاضاءه والضوء في السحب. لتحت غندير اللون الازرق والبنفسجي والاسود والاصفر. لاحظوا وغنحاول المساحه كلها لتحت غادي ندير بها هذا اللون، ونكمل لون السحب قبل ذلك باش يبان ليا فين غادي نحدد اللون ديال الامواج ديال البحر. شوفوا درجه اللون الان كيفاش بانت وقوات ليا السحب. ونستمر على الخط الافقي اللي بديت به، هو اللون الاسود كيف ما قلت والبنفسجي والازرق والاخضر والاصفر، تركيبه فيها 5 الوان تقريبا. غنوزع هاد المساحه كلها اللي بقات لتحت باستثناء هاد الجزء اللي كنخططو بقلم الرصاص اللي هو الرمال. غتشوفوا الحدود ديالو ملي غادي نوزع هاد اللون، تركيبه ديال اللون. ولا لاحظتوا معايا بان لون هاد البحر او لون عمق هاد البحر يتناسب تقريبا مع لون السحب، لان فيه تركيبه ديال البنفسجي والازرق والاسود كذلك. لذلك دائما التركيبه ديال لون المناظر الطبيعيه خصها تكون عائله واحده وما تخرجش على اطار تركيبتها اللونيه الاصليه. شوفوا المساحه اللي غتبقى ليا ندير فيها الرمال باللون بني. لاحظوا الحدود ديال امواج البحر، ندير اللون الاحمر والاسود والاصفر. شوفوا درجه اللون قويه جدا لان البحر اصلا مضلل، لذلك الرمال هنا راخيه بظلالها، او عفوا الامواج راخيه بظلالها على الرمال. وكذلك امواج الغروب الدافئه حتى هي مأثره لنا على هذا اللون ديال الرمال. الان بانت التركيبه الاولى. غندوز اللون الابيض على قرص الشمس باش تبان الاشعه ديال الشمس، ونوزع اللون الابيض اللي غيعطينا الانعكاس ديال الوان الشمس. وخططت الابعاد ديال الموجه اللي غتكون مزينه هذا المنظر. نبدا نوزع الان في اللون الاسود والاصفر والابيض. ولاحظوا راه ما كيبانش اللون، ولكن راه عنده تاثير كيف ما غتشوفوا من بعد. لون زيتي بطبيعه الحال، ودرته بهذه الدرجه غامقه لانه فراش فقط، غتجي الوان فوقه غتبينوا في الاخير. ثم غادي نصنع موجه، رسم موجه بنفس اللون الزيتي، موجه افقيه بلون زيتي غنحدد لها الاضاءه ديالها فقط. كذلك على مستوى دائما انعكاس الوان الشمس، ضفت اللون الاخضر والازرق مره اخرى. ولاحظوا غتبقاو تشوفوا المراحل ديال اضاءه هاد الموجه شيئا فشيئا. لاحظوا الان كيفاش بدات كتبان معالم ديال اضاءه الموجه. ثم نعطي اللون الابيض فوق هاد التركيبه ونعاود نكرر توزيعه باش تبان. لاحظوا درت 3 الالوان تقريبا مع اضافه اللون الابيض باش نعطي اضاءه. نجي لهاد المساحه اللي خططت فيها الموجه ونبدا نحدد على طيله الخطوط هاد اللون، لان هاد المساحه كلها اضاءه غتبين لنا انقلاب موجه. لذلك غنمشي مع هاد اللون على طول هاد الخطوط اللي خططت. وشوفوا العمليه ديال التخطيط ديال الموجه كيفاش دير. لاحظوا الموجه خاصها تمشي في سياق هاد المساحه ديال البحر،
باش تبان حتى الابعاد ديال الموجه حقيقيه في المنظر. وكذلك اللون الزيتي فين وزعته، غنوزعوه على طيله هذا التخطيط ديال الموجه ولتحت في يعني انسياب الامواج لتحت كذلك، لانه غادي يكون لي واحد الانعكاس ضوئي كذلك على الامواج اللي منسابه بالشاطئ. لاحظوا بضربات فرشاة الانجولو غندمج اللون الابيض والازرق والبنفسجي مع هذا اللون الزيتي، ونبقى نحدد المساحات اللي بقات ديال الموج باش يبان دائما انعكاس هذه الامواج على المساحه اللي بقات ديال الرمال والامواج. شوفوا الضربات اللي بانوا ليا، وشوفوا كيفاش هذا اللون كينسجم تماما مع اللون الاصلي ديال الامواج اللي درت، اللي هو خليط من البنفسجي والازرق والاصفر والاسود. لاحظوا العمليه ديال توزيع هذا اللون، كيف ما قلت راه الازرق والابيض ضفتو على اللون الزيتي عطى هذا اللون شبيه بالتيركواز، وغندوزو كذلك على الجوانب. الان جاء دور اللون الاسود اللي دمجته مع البنفسجي والازرق باش نقوي هذه المساحات اللي تحت الموجه ويعطيوني الظل ديال الموجه، لان هذا اللون غيكون فارق في هذا المنظر. لون الظل خاصو يكون قوي باش تجي المساحه ديال الاضاءه من الفوق قويه كذلك ويبان المنظر مشع. غتشوفوا دور هذا اللون اللي هو اسود وبنفسجي وازرق، دمجتهم باش عطاوني هذه الدرجه وكيبان كانه اسود، ولكن دمجت فيه كيف ما قلت ثلاثه الالوان، الازرق والبنفسجي والاسود. هذه المساحه كلها اللي تحت الموج غادي نظللها ونخلي المساحه اللي مضيئه كذلك في المساحه اللي منسابه فيها الامواج على الرمال كذلك، والفوق في مطلع خط الافق كذلك غنوزع اللون الاسود باش يعطيني الظل وتبان لي المساحات اللي خاصني ندير فيها الاضاءه. تلوين دائما بفرشاة المروحه. وما تنسوش دائما احبابي الاشتراك في القناه والضغط على زر لايك باش تساهموا في تشجيع هذا الفيديو هذا الدرس. كذلك غادي نمشي للمساحه اللي فوق الموج باش نوزع واحد الانعكاس غيكون على ظهر الموجه. غنديرو ندمجو بالاصبع ديالي، ولاحظوا هذه العمليه كيفاش غادا تعطينا في الاخير. الان جا دور اللون البنفسجي والازرق والابيض بفرشاة المروحه. نبدا نرسم في خطوط افقيه على امتداد خط الافق، وبطبيعه الحال خطوط خفيفه كيف ما كتشوفوا براس الفرشاة، وما نكدسهاش ما نكترهاش، نديرها بكميات قليله ونمشي على مستوى هذا اللون الزيتي، نديرها من فوق اللون الزيتي وفي المساحات اللي بقات فارغه في خط الافق. ولاحظوا هذا اللون كيفاش اثر على اللون الزيتي والاسود اللي كاينين في الامواج، وغيبدا يعطينا الحياه لهذا المنظر شيئا فشيئا. لذلك خاصني نحاول نعطي الكميه ديال هذا اللون ونوزعه بدقه في المساحات اللي خاصو يبان فيها. انقلاب الموجه كذلك غادي نوزع فيها هذا اللون. بطبيعه الحال بديت بهذه الفرشاه ديال المروحه في الاول باش نحدد المساحات اللي غنوزع فيها هذا اللون. من بعد غنستعمل فرشاة اخرى اللي كذلك مروحه ولكن اكبر من هذه المروحه، غتعطينا واحد الشكل ديال الموتيف رائع. شوفوا هذا اللون كيفاش بدا يبين لي في المعالم ديال الامواج ديالي. الان فرشاة المروحه بنفس اللون غادي نوزع ضربات ديال تطاير الامواج، ولذلك غنستعمل هذه الفرشاة كيف ما كتشوفوا مسننه عندها رؤوس حاده كتعطينا زبد الامواج وتطاير الامواج، وكيبين لنا الشكل ديال الموجه ببعده الثلاثي وبالحقيقه ديالو. شوفوا الضربات بجانب الفرشاة، كنحاول دائما نلعب بالفرشاة باش نحدد هاد الضربات بالجانب، ونحاول نديرها مسطحه ونقلب الفرشاة احيانا باش تعطيني دائما الشكل ديال الموجه على حقيقته، يبان الموج كانه متطاير واقعيا. نرجع الفرشاة ديالي الاولى اللي هي فرشاة المروحه، نبدا نوزع في نفس اللون اللي دمجته مع اللون الزيتي
وشوفوا تغير اللون دائما في كل مرحلة. نبدأ نوزع في عروق وحركة انعكاس ضوء الأمواج لكي يدير هذا اللون. لاحظوا بطرف الفرشاة كنحاول نسطحها ونصنع هاد الالتواءات ديال الأمواج وحركة الأمواج في هاد المساحة، لأن تداخل ديال هاد الالتواءات هي اللي غتخلق ليا واحد النوع ديال الحركة ديال الموج كتعطيني هنا حيوية وواقعية بهاد الضربات. شوفوا دائما عملية توزيع العروق والحركة ديال الأمواج تحت الموجة المنقلبة. ندير عروق كذلك داخل انقلاب الأمواج بطرف الفرشاة، لأن طرف الفرشاة دقيق مسنن حاد كيعطيني مثل هاد الضربات الرائعة وبخطفة فقط، لأن العملية كتبغي واحد السرعة واحد الدقة في التحديد. ثم نحدد فوق الموج برأس الفرشاة باش يبان لي البعد ديال الموجة. وكيفاش دايره الموجة برأس الفرشاة كنحاول نحدد المساحات فوق الموجة. كذلك الموجة اللي في الخلفية ندير ليها حتى هي العروق بنفس اللون. ولاحظوا هذا راه لون ازرق وبنفسجي وابيض زدت عليه الزيتي. الان جاء دور انعكاس الشمس على الامواج، اللون اصفر اوكر ضفت ليه الابيض، وبالفرشاة غنمشي في زاوية عمودية محاذية للشمس مباشرة. غنجيب اللون بضربات ديال فرشاة المروحة بشكل افقي، ندير خطوط افقيه متقاربه متقطعه غتعطيني الانعكاس ديال الوان الشمس على البحر. شوفوا العمليه ديال التوزيع وضربات التوزيع كيفاش غتعطيني الاشكال ديال الامواج وانعكاس هذا اللون. غنوزع اللون اوكر تحت باش يبان مع اللون الزيتي كذلك بانعكاسه خفيفه. ثم نمشي تحت انقلاب الموجه باش نعطي واحد الاضاءه باللون اصفر وزيتي وابيض. شوفوا العمليه ديال توزيع هذا اللون وادماجه بالاصبع كيفاش عطى كأن اللون خارج من جهه انقلاب الموجه بعمليه خفيفه وبفرشاه الانجولو. نمشي على المساحه كلها ديال الموجه باش تبان كأنها شفافه، والموجه تظهر انعكاس الشمس على امواج البحر. كذلك على المساحه كلها اللي في هذا الموج غندير لون زيتي مره اخرى ضفت عليه الابيض باش يبان مضيء اكثر واكثر، ونحاول نغني هذه المساحه بهذا اللون. نضيف كذلك اللون في مساحات اخرى لون زيتي بنكهه الازرق، نضيف عليه الازرق ونوزعه مساحات قليله. ولاحظوا التوزيعه ديال اللون الان كيفاش بانت وكيفاش عطات للمنظر، وبان الفارق من الالوان الاولى الى الان. لاحظوا اللون الزيتي دائما كنخدم به خفيف، ضيف ليه اللون الابيض كيفاش غير من درجه اللون الاول حتى يجي دور اللون الابيض الان بفرشاه المروحه، وغيكون هو اللون اللي غيعطي الفارق في هذا المنظر. شوفوا التوزيع ديالو والعمليه ديال التوزيع بفرشاه المروحه الرقيقه بخطوط افقيه. كنمشي دائما الراس الموجه باش يبان الانعكاس الضوئي رائع. شوفوا الامواج وشوفوا اللون الابيض والتاثير ديالو على المساحات اللي فيهم الاضاءه، كأن غروب الشمس يعني منعكس على الزوايا من هذا البحر بقوه، والمساحات الاخرى كأنها منعكسه عليها بخفه. لاحظوا دائما مع فرشاة المروحة الرقيقة اللي كتعطينا هاد الضربات نعاود نرجع الأمواج باش نعطي اللون الأبيض بضربات خفيفة، وتبان الأمواج كأنها يعني منعكس عليها الإضاءة ديال اللون الأبيض بجرات خفيفة. كتلاحظوا الفرشاة والعمل ديالها باش نعطي دائما من كل لون نعطي واحد النسبة. الآن جاء دور اللون الأبيض بفرشاة المروحة الكبيرة نحدد الإضاءة ديال الموج. شوفوا بنفس العملية اللي وزعت اللون بنفسجي وأزرق الأبيض كذلك دائما على رأس هذا اللون باش نبين الإضاءة للموج.
اللون الأبيض كيف ما قلت في فيديوهات سابقة بأنه يتوج الألوان ويختم جمال الألوان، كأنه يعني مالك الإضاءة في المناظر الطبيعية. وانتم كتلاحظوا بأن الأبيض كيصنع الفارق في جميع المناظر الطبيعية. نبدل الفرشاة باش ندير ضربات دقيقة كتحدد لي الأمواج باللون الأبيض، وتكون تقريبا هذه المراحل الأخيرة في هذا المنظر باستثناء بعض الضربات اللي غتشوفوها من بعد. اللون الأبيض غنحاول نتوج به الأمواج، ثم ندير خطوط ديال الظل تحت الموجة باللون أسود وأزرق وأخضر، وندير العروق اللي غتبين لي الإضاءة ديال الأمواج وتحت الأمواج. شوفوا العروق باللون الأزرق والأسود والأخضر. وبفرشاة لسان الطير نحاول ندورها على الموجة باش نحدد لها الشكل ديالها، ويبان البعد الثلاثي ديال الموجة ضارب تحت الأمواج، وفي نفس الوقت كتبان يعني الأمواج كأنها شفافة من قلبها بطريقة واقعية. نحاول دائما ندير العروق الرقيقة على الجوانب ونملأها باش تبان العروق وتبان الأمواج شفافة. الآن غنرسم صخور باللون أسود وأحمر، أحجار صغيرة بالجانب. كتبقى لي هذه هي المرحلة الأخيرة في هذا الفيديو. نحاول ندير أحجار وحصى صغير كأنه نقط، نعطي الانعكاس ديال الظل ديال الصخرة، ومن بعد نوزع بعض الظلال في الأمواج باش نبين حجم هذا المنظر الطبيعي. ونختم بإضاءة للرمال أو الشاطئ باللون بني فاتح، ضفت عليه الأصفر والأبيض، كذلك ندخله وسط الأمواج وندير إضاءة للصخور باللون بني فاتح كذلك، اللي غيعطيني نهاية هذا المنظر. دائما كنتمنى من الله تكونوا كتستافدوا من هذه الدروس المهمة الواقعية اللي ما كتلقاوش إلا في قناة مصدق آرت أكاديمي. إن شاء الله نضرب لكم موعد سابق في حلقات قادمة. ما تنسوش دائما الاشتراك في القناة والضغط على زر لايك ومشاركة الفيديو بين أحبابكم وأصدقائكم. أستودعكم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.